حرقوها، هاي السيطرة حرقوها، هاي الأبطال حرقوها. قاموا يرمون، انزل جاي. هم الجبناء يرمون على العالم. والله الاسبوع حرقوها السيطرة، ابطال. مدينة الصدر، قطاع 7، شارع الفلاح. هاي السيطرة اللي بحي الأمانة، صار لهم 4 ساعات يرمون على العالم. إن شاء الله تسقط الحكومة، كلهم إيرانيين. أبطال والله، مدينة الصدر أبطال. ليش ساكت العمايم؟ العمايم حتى تطلع ليش ساكتة؟ ليش ساكتة العمايم؟ سبع شهداء طين اخوان اليوم. حكومة كلها ايرانية، كلها تبوك. اي دائرة بالعراق تطب لها ما يمشي شغلتك الا يبوقك، الا ياخذ رشوة.